سلام سلام نيجرنا قري بيتسب كامي اللهم لا ببزلهم سلام تان منيلكم زي فيديو تاتي خلوكم بلايك سبسكرايب كومنت تسلو لكم ريتو تصحفلنا بتلي بلايك جمروهم لا بيمسلكم نو قصارا مالتيو حكمنا قصارانيني كتتل مالتي لا حكمنا نقول خمسة أيلة لا تداله يقرقن ماريامن سوى ولتتعني يوم يقرب خبابي ما قالس مغتيوا بس خبابي جن بتعم يقري بتعم بكلام شاكا ندري نبيني خوني خير أيردني جن يادكا كم فرخة بك تايم خلكن نقولنا مشت بس ما بتعم يقرنيو كالي حديكا مالتيو إنه عليه إسكام الرشة خريك نية بزيد قطمون بسحت عواتي من يتكن تصحفالي صبو نجار تصحفالي بطعمية لمسكن كبرت يهابلي برقص يوتيوب بطعميو مدكمي قليل نجار أيكوني جن يتسعر له كل جزء يلقى له يسرح له لو طلخمت بيوتيوب ونتكساو كزي عمت جيرانيو جن تخفاليت أيكونكي متوعكم جن أي فليني عسرت شي حاول كروا نختأتينا تسفى نجبر مخنياتو بتعمل يبيوس نوع حد يو حزي حيشن بي ولا سبسكرايب لا أيوس خلي بزي قطعة بالحلفة هم عينة فيديو كنصرح لكم تدوليو إلنا فيديو صرح لكم نيرك جنز صحفة اللي سب أيو نخي صراحة نقدر تمشيكم ديو ولا تأيو اندعي زرا أوزي تحت إيبا زججتي جيرة مالتيو لا بحك منا إياه حد بوتاتات لا نيت بوتاتات كأرت الكمية كريوكمية بأجر من قدي بأجر ياخد بباجاج أي كدي أوزي كريو بورلي لا تنما زريس همزي أي حشني إلى أبي أي جور خلي مهنياتو بتعمي موت للسحب أقوليكات سرحي سلالهم كشوفونه أي دلوهي أنا أتبينا زي أتمثل الزخابة بزي تفوليتكم و لوردا مخيدنيو بوتايو نوردا قد نتعيز بهال تاريخنا زوزنيو فوق مالتيو ناي وردا البوليس تقاويا مخيد اللي تحتاي مخيد يو بزي كتام بزحت حواتي بعالتي عروديو عدغي بعالتي عرو نغمت نيرنا أو خينا تماهيرنا أو خبابت ختبلاني أيكونكي بعالتي عرو أيكونكي جن تحت حاولتي زل خبابي يزي لريكن له تاريخنا زي حد شفو يسرح له قونجو فوق كازي أوردي الكاله تاي مسلكن هاي سكول بيت مرتي زرا أتبي حمد يعني ماريامن أي تغيرتي بتلي بترجع خدكد أي تخيلي بقى بطعمي أيو أنت نيو حمد نيو بقى بجاجت نيو ماكينة من كتكد كلا خاجن بقى حمد بحمد كين كأخات ملس أنا بجاج غير خديد لو حكمنا مغنيات بزح عامت لحدك و عدي سلال هنا بإجري بوتات لا رأخو منامن كخيد سلال دلخو إياه أزي صحي جرخو ينبي أو زي كينا إلا من تري مالتيو يغارت ألكن لخو جن صحي وقحتا نوايي قد سلا زخونات أزي رأيو قلقلات تمرتيت للتاريخنا كازاني توركس تحتي لانيا مالتيو إلا من تري تمرتيت زروز رجن أتبنا زشكر عدي رأيخنا أزا قوتلنياس إلا من تري بيت تمرتيو حمد جن بس مهم منم لتغير نجار يلي كام أيلانيا جن بس يبلك أيو عدها سكول هنا جيزة سبالت لابلت هزنا لخسر حقوي وغزي قاريونا له منم دبتي أري سمع بوزي دبتي من التغير نجار اللي بزحسب حق حيش وري مغالي كالي خلي بدك تصوي بالعوية مع عبيلانديا
ግን ኣጽዝ ጸላሎ ሰብት ዘይተጋግየ በሐመዳ ካሊ መጽል የብላይ ግን በሐመዳ السفر زيلا تاريخنا بغوني لمنتر بغوني رأيو تمهارو هاي سكول تمهارا لي خلو دويزا غيروم تز كلكني لخونو زي ازم قدمنيو دويزا غيروم يوم خلو تسكفيه عرب بيلا لي قرص خوم بي لتمرتي بيت يوم هم زي كنت خداز نبركنستي أنا تحت حاولت أقارن سألكني هم زحتي خن نحواتي تدخل إمني أبي يندي بدحرة يزوج مزيوت يوي مثلاً تدخل إمني كايفول تزي تجاجي يجربوا مثلاً قاعد سألخنيه هذه عب حكمنا ترى حكمنا جود يوني حكمنا ترى تنجيركن جود نجوا عصر تخلت خير كاس إسكاو كندي ساعات مسيلكن إسكاو شدشته شوعته عيسلت أكي أزي أنا نحكمنا كوا أمنتي اللي فطاري الأمن قد صوتاني جيرو من آخر نقولنا خلو على مقالز نقرتني بيزوين أنا نقولني يبلي أمنت أي بلي مهنيات تديلاتنا اللي خو نجزوزا دكتور سي صوتك نقرأ كديلات الناس أقد سدي لياس أي زخونة حفتي سان هنا كوين أمن اللي ويلاتنا زخونة حفتي سي ودي لنا يا موسيل الناسي كداونت منا من أزاق جامع ولدات حدقتسي واللاتني واه أنا ون أمنتي باللي يا ممكن يرى زرا زرا لي يمثل لا نجراتني صوتها مقالة مالتيو أبصبك لي أما قال خلي أي جرمي بتعمي الجرم نا أي أمني وانو أمنت أفطاري إجزابير أملاخ يلفلت بي دكاتر أي فلتي ولا معلت لا يقطعور لي بزي دكاتر تسمعكمني ولا معلت لا الفلط ويمثلني أدتاتنا يبلصه زن حساب بدن بالحسبة مالتي لما عند بايزوي زينيرو لنا باي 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 لايك كومنت سبسكرايب قور لي كالي معلت خاب خالي فيديو كما تقوميه نمت تايل بحال نمت وعخون جن كبرتي هابلنا بطعمينا نمسكن داي لا عسرت شح خطو صحني أو قربات خفالت نخوخون تسفاي جبر تصبقوا نعهم يخون أحواتي بتلي عبسد زلخن رمضان سرحت قفت على اللخن دما فطاري حجزكن نايبو